الرحمن الرحيم चेयर सामने कर إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج يشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله. ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. ويطعموا البائس الفقير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله